السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في فيديو اليوم بشارك معاكم طريقة استخدام الفري كول اوت تايتل تمبلت في ادوب بريمير برو. الكول اوت ما لها ترجمة حرفية بالعربي، بس نقدر نعتبرها كتاج أو علامة، يعني نعلم أو نأشر على شيء اللي نحب نعطي معلومات عنه. وفي هذا القالب نكتب المعلومات المهمة، مثلا نقدر نستخدمها في دراسات تحليل الموقع، أو نعلم على الشوارع الرئيسية أو المباني المهمة حوالين الموقع، أو نفس أرض المشروع نكتب مساحتها، عدد الأدوار المسموحة للبناء عليها، والأمثلة كثير والاستخدامات متعددة، مو ممكن أن نحصرها على فكرة أو مجال معين. ممكن يجي في بالك سؤال: كيف أحصل أو أنزل هذه القوالب؟ أول رابط تحت الفيديو في مجموعة كبيرة من الكول اوت المجانية، جمعتها لك في ملف مضغوط، سجل اسمك وإيميلك وبتحصل عليها. وأيضا حطيت لك في الوصف مجموعة من المواقع اللي فيها فري تمبلتس، وممكن تبحث في المتصفح عن فري كول اوت تايتل تمبلتس وتلاقي كثير نتائج. نزل اللي يعجبك، وأغلبهم كستمايزبل، يعني تقدر تعدل عليها في الألوان والخطوط والأحجام، فلا تحكم عليها بسرعة. خلونا الآن ننتقل للبريمير ونشوف طريقة استخدامها. نبدأ بملف جديد، نكون موجودين، نتأكد أننا في الإديتنج، وبعدها نختار السيكونس المناسب، نضغط كنترول N عشان نختار السيكونس، بعدها نختارها فل HD، نسميها من هنا اسم السيكونس. لما نخلص نضغط على اوكي، وكذا لو اول مره تشتغل ببريمير هذا التايم لاين صار عندنا جاهز، ونقدر نبدا ونحط عليه الملفات. بس نحتاج ندخل الملفات في كذا طريقه ان نسوي امبورت للفايلز. اما من فايل نختار امبورت، او نستخدم الشورت كت زي ما هو باين هنا كنترول اي، او نضغط على هذا المكان اما ضغطتين دبل كليك، او اننا حتى نسحب لهذا المكان لو الملف عندنا مفتوح نسحب له. نضغط دبل كليك ونختار الصور والفيديوهات اللي نبغى نشتغل عليها، ونضغط على اوبن. الآن بنشوف كيف نشتغل على صورة وبعدها بنشتغل على فيديوهات. نسحب الصورة للتايم لاين بهذا الشكل بس دراج. ممكن تسوي زوم ان او اوت من هنا، أو تستخدم علامة الزائد والناقص من الكيبورد. وطبعا هذه كل القوائم تقدر تغير وتشوف، يعني تعدلها على حسب انت ما تحب تشوف. لو كانت الصورة صغيرة او كبيرة ممكن تعدل عليها ان نضغط على الصورة نكون محددينها، وبعدها من الافكت كنترول من هنا نقدر نسوي لها سكيل، زوم ان، زوم اوت، نقدر نغير البوزيشن. وايضا ممكن لو تكون حددت على الصورة تضغط في الماوس رايت كليك وتختارها سكيل تو فريم سايز، بحيث انها تجي قد الفريم اللي انت اخترته. الآن علشان ندخل الكول اوت لازم نروح نطلع قائمة اسمها Essential Graphic، نروح لها من قائمة Window، وبعدها نضغط علامة صح اللي هنا، بس نضغط بالمكان الفاضي بتفتح لنا على الطرف. أنا لأني already سويت لها import، بس خلوني أوريكم كيف نسوي import. لو تبغى تدخل واحدة بس نضغط على علامة الزائد، المربع اللي فيه الزائد على الطرف من اليمين، نضغط عليها، وبعدها نروح للمكان اللي فيه الملف ونختار اللي احنا نبغاه من هنا. ما بتسوي اي بريفيو برا البرنامج، بس ممكن نختارها وبعدها نشوفها. الطريقة الثانية انه لو نبغى ندخل الملف كامل، نروح من فوق من عند Essential Graphic، نضغط على هذه الثلاث خطوط، وبعدها في هنا Manage Additional Folder، وبيسمح لنا نسوي اد. انا اوريدي سويت له اد بس بوريكم كيف. نضغط على اد واختار الملف اللي تبغاه، وبعدها تختار مثلا كذا ونختار Select Folder. خلاص انا بسوي كانسل، نضغط على اوكي، وبيفتح عندنا كلها، بتصير كلها لود موجودة عندك في البرنامج. لو تحب تشوفها بطريقة اوضح ممكن نسوي من هنا زوم ان بهذا الشكل، بتصير زوم اكثر. وممكن هنا نسوي لها سورت باي ريسنت، الاشياء اللي اضفناها، او بالاسم سورت باي تايتل. فكذا نقدر نسوي زوم ان او اوت. ولو نبغى نشوفها بطريقه اوضح ويبان فيها الزوم، ممكن في طريقتين. اولا انه نضغط ضغطتين هنا وبتفتح كذا، وبكذا لو سوينا زوم ان بتبان معانا اكثر بهذا الشكل. وفي طريقه ثانيه لو نبي نطلع من هذه القائمه نضغط نفس الشيء ضغطتين فوق كذا. وفي طريقه ثانيه انه نستخدم الشرطه بهذا الشكل، ولو نبغى نطلع نستخدم نفس الشرطة. فهذه الطرق بتسهل علينا الاختيار. علشان نختار نشوف شيء مثلا مناسب. الآن لو نبغى بس الكول اوت أو الملف اللي احنا دخلناه، نضغط على علامة الصح، نحط هنا على لوكال ونختار اسم الفايل، فبكذا بيكون باين معانا فقط الملف اللي احنا دخلناه.
لو تحب تتعلم أكثر عن بريمير، في فيديو مدته تقريبا 40 دقيقة شرحنا فيه أغلب الأساسيات المهمة اللي تفهم فيها البرنامج. حطيت لك الرابط في الوصف وأيضا ظاهر لك على الشاشة لو تحب ترجع له. وبعدها من هنا نختار شكل الكول اوت اللي مناسب لنا. طبعا بنختار على حسب التصميم، على حسب الألوان نقدر نغيرها، تقريبا كل شيء نقدر نغيره، بس المهم كمية المعلومات مثلا اللي نحب نضيفها هو الشيء اللي نبغى نراعيه لما نختار الكول اوت. وأيضا التصميم يكون شيء يعجبنا. مثلا نختار هذا نسحبه على طول للتايم لاين بهذا الشكل. ما راح نشوفه لأنه بيكون أكبر، تقريبا السكيل بيكون كبير. الشيء اللي بنسويه إن إما نطول الصورة نخليها طول الكول اوت، أو كنترول زد إن نسحب الكول اوت نخليه طول الصورة أو الفيديو اللي عندنا، فبيكون عندنا بهذا الشكل. نبدأ نعدل عليه. أول شيء نعدل على السكيل والبوزيشن، نعدل عليها إما من المونيتور من الشاشة من هنا، أو نعدل عليها من الإفكت كنترول. نتأكد بس إن نكون في الإفكت كنترول لأن محددين على نفس الكول اوت. لو نحب خلينا أوريكم في البداية كيف نسويه من الشاشة. بدل فت بس نصغره شوي بحيث إنه نروح للبوزيشن ونبدأ نغير مقاسه بهذا الشكل، يكون عندنا هذا المستطيل الأزرق. بعدها نرجع نحط فت ونبدأ نشتغل عليه من الشاشة نفسها من هنا، أو أيضا نقدر نوديه فوق وتحت يمين ويسار، نحطه بالمكان اللي احنا نبغاه. أو الشيء الثاني إنه نغيره من هنا، يعني نعدل عليه أما يمين ويسار فوق وتحت في الواي والإكس، ونغير السكيل من هنا. مثلا نخليه 40 أو 50 كبير، مثلا نحطه بالمكان اللي نبغاه، مثلا يكون المكان هنا. وبعدها نبدأ نعدل عليه أكثر. الآن لما يصير عندنا هذا الخط الأحمر نسوي رندر داخل البريمير بحيث إننا نشوف أي تغييرات نسويها على طول على الشاشة. نسوي رندر إن أوت. بعدها بيشتغل الفيديو، بيكون فوقه لون أخضر، بيشتغل بهذا الشكل. نغير البوزيشن نخليها مثلا في النص أو من هنا، مثلا نسحبه لهنا. بعدها نبدأ نغير في الإديت من الإسنشال جرافيك على نفس الديزاين، لون كبوزيشن كتكست كديزاين ألوان. الشيء مهم إنك تعرفوا إنه على حسب الكول اوت اللي تختارها، وعلى حسب أيضا لو نزلت من مواقع مختلفة بيكون طريقة التغيير مختلفة، أو الأشياء اللي مسموح لك تغيرها مختلفة. بس كلها جدا سهلة. ليه؟ لأنه حتى لو لغتك الإنجليزية مثلا بسيطة أو في كلمات ما تعرفها، إنه أي تغيير بتسويه هنا بتشوفه على الشاشة، فبتعرف يعني المقصود من هذا التكست. نشوف في البداية إنه عندنا البوزيشن، إحنا بنعدل من وين؟ من الإديت. عندنا في الإسنشال جرافيك تو تاب براوز وإديت. نروح للإديت ونبدأ نعدل فيه. بالبداية الدوت بوزيشن اللي هي هذه النقطة نغير مكانها في الواي والإكس. كل هذه الأماكن اللي هو البوزيشنز نفس الشيء فوق وتحت. يعني هنا بنغير المكان عموما كامل، لكن هنا لا، التفاصيل نفسها. وهنا نفس الشيء نسحبها فوق وتحت. وبعدها التايتل بلوك اللي هو الأول والثاني، يعني هذا كل البوزيشن. بعدها الديزاين سيتنج، عندنا هنا هذا البلوك الأول والبلوك الثاني، نغير مكانهم أو حجمهم، نكبر أو نصغر. نضغط على كنترول زد لو ما نبغى. وهذا الثاني ممكن نخليه أكبر أو أصغر، أو مثلا قد الكلمة الأولى والثانية. وبعدها من هنا نعدل على اللاين ثيكنس لو نبغاه أكبر أو أصغر. وممكن هنا تكتب الرقم، مثلا نخليه بهذا الشكل. وبعدها الويدث لللاين نفسه هل هو أكبر أو أصغر، اللي هو اللاين اللي هو الأزرق الثاني. وبعدها من هنا عندنا الألوان، مثلا نغير أي لون نبغاه ونضغط على أوكي. ممكن نخلي الألوان كذا، وممكن ناخذ من ألوان الصورة، نختار هذه الأداة ونختار أي لون نبغاه من هنا. وأيضا لو إحنا داخل نفس من هنا في عندنا نفس الأداة هنا، وناخذ من ألوان الصورة أي لون إحنا نبغاه ونضغط على أوكي لو ناسبنا اللون. ومن هنا لون اللاين نفسه. وبعدها هذا اللون الثاني اللي هو اللون الأزرق، نختار أي لون ثاني أو نختار نفس اللون هذا ونضغط على أوكي بحيث إنها تكون نفس اللون. وبعدها ننزل نعدل على التكست، نفتح التاب للتكست، ومن هنا نبدأ نكتب اسم مثلا الفندق، هذا مكة، مكة كلوك رويال تاور. وبعدها هنا نغير نوع الخط للنوع اللي احنا نبغاه. في مجموعة من الخطوط، ونقدر أيضا ننزل خطوط ثانية نضيفها. نختار نوع الخط هل هو بولد ريجولار لايت. من هنا إذا نبغاه مثلا كله كابيتال ولا إيتاليك أو ولا سمول. من هنا نغير حجم الخط لو نحب نغير
مثلا ممكن نغير من هنا من السلايدر أو نكتب الرقم مثلا من هنا، يكون مثلا 90، فبيكون بهذا الشكل. وبعدها لو نحب نغير أيضا اللون، نغير أي لون ثاني نبغاه من هنا، أو نختار من أي لون عندنا، أو نكتب أصلا الكود لنفس اللون ونستخدمه. وبعدها مثلا التكست الثاني اللي هو للبوكس اللي في الأعلى ممكن نكتب اسم الفندق. وبعدها أيضا نغير الخط، هل هو بولد، نتحكم بكل الإعدادات. وممكن أيضا نغير لون الخط لأي لون ثاني احنا نبغاه، مثلا نكبره، ممكن نغير نوعه السيمي بولد بهذا الشكل. وطبعا نقدر نرجع ونعدل كل التعديلات اللي احنا نبغاها. نبغى نسوي رندر لهذا الفيديو عشان نشوف شكله، ممكن نسوي رندر in and out. وكذا صار هذا شكل الكولر. طبعا نقدر نرجع ونعدل عليها in term of position ولا الكولر ولا الديزاين ولا التكست، ونشوف التغيير على طول عندنا مباشرة. في معلومة بسيطة بس حابة أقول لكم عليها، إنه لما نروح للإسنشال جرافيك نضغط ضغطتين هنا، أو زي ما تعلمنا بالشرطة، ونروح لبراوز، في بعض هذه الكولات فيها ميسينج فونتس، شكل التي هذا مع علامة الورنينج. لو جينا ضغطنا أيضا على الآي انفورميشن بنشوف إنه في ميسينج فونت. فلو تبغى في مجموعة من المواقع المجانية اللي تنزل منها خطوط، حطيتها في، جمعت لك مجموعة من المواقع الممتازة في بوست في انستغرام، ممكن ترجع لها. وأيضا راح أحطها لك في وصف الفيديو كل هذه المواقع، بحيث إنك ترجع لها بسرعة لو ما تحب ترجع الانستغرام. فتنزل مجموعة من الخطوط، بعدها طبعا تسوي لود لهذا الخط بكل سهولة في بريمير وتستخدمه. خلونا الآن ننتقل للفيديوز ونشوف كيف نضيف هذه الكولاوت على الفيديوز. أما بالنسبة للفيديوهات، الفيديوهات أيضا جدا سهل إن نتعامل معها. بنشوف هنا 2 سيناريوز أو حالتين. الأولى جدا سهلة وبالضبط نتعامل معها زي ما تعاملنا مع الصورة، مجرد أن نضيف الكولاوت عليها كلاير وبعدها نعدل عليه. ليه؟ لأن الكاميرا بالنسبة للعنصر اللي احنا بنأشر عليه ما بتتحرك، سواء كان مبنى، سواء كان أرض، شارع، إيش مكان، الكاميرا ما بتتحرك، فبيكون جدا سهل. بس اللي علينا ان نضيف الكولاوت. بالسيناريو الثاني او الحاله الثانيه بنشوف لو كانت الكاميرا تتحرك كيف نعدل عليها. كلها سهله، ما ان شاء الله بتكون الخطوات جدا بسيطه. خلونا نشوف الحاله الاولى. نضغط على كنترول ان على الكيبورد عشان نضيف نيو سيكونس، وبعدها نختار السيكونس اللي نبغاه، او في طريقه ثانيه ان نضيف نيو سيكونس. خلوني اوريكم اياها من نفس البروجكت. من هنا من عند البروجكت بن نضغط على الماوس رايت كليك ونختار نيو ايتم، وبعدها نختار سيكونس. يعني كل المكانين بيدخلنا أنا نسوي نيو سيكونس. قلت أقول لكم هذه المعلومة عشان لو نسيت الاختصار. بعدها ننزل نروح الكستم. طبعا ممكن يكون هذا ما هو عندك، بس أنا اخترت مقاس التيك توك لأن الفيديو عندي بالطول، فنضغط على أوكي. فصار عندنا نيو سيكونس. طبعا ممكن نسميه، نعدل على اسمه مثلا 2 أو الاسم اللي احنا نبغاه. بعدها علشان نضيف الفيديو مجرد أن نسحبه للتايم لاين. كذا احنا سحبنا الكيب تشينج. كذا احنا سحبنا الفيديو والاوديو مع بعض، وغيرنا مقاس السيكونس لنفس مقاس الفيديو. لو نبغى نسحب بس الفيديو نفسه بدون الاوديو نضغط عليه دبل كليك من هنا، وبعدها نسحب بس الفيديو. ولو نبغى نسحب بس الاوديو كصوت او الصوت نسحب كذا، فصارت الفيديو منفصل عن الصوت. ممكن بعد انه لو ضفتها خلاص سهل، اضغط عليها وبعدها في الماوس رايت كليك واختار اللينك. ممكن تحذف الشيء اللي انت ما تبغاه. يعني هذه كل الطرق سهلة وبسيطة. الآن عندنا هذا الفيديو لو شغلناه بنشوف ان المبنى اللي الامباير ستيت لو نبي نحدد عليه المبنى ما بيتحرك، فبيكون جدا سهل ان نضيف الكولاوت. نروح لبراوز ونختار شكل الكولاوت اللي احنا نبغاه. في اشكال جدا كثيرة في الفايل اللي حطيته لكم في الوصف. اختار الشكل اللي انت تبغاه واللي تحسه مناسب للفيديو. ممكن نختار على حسب ايضا المعلومات يعني اللي تبغى تحطها. يعني لو المعلومات كثيرة اختار شيء كبير او في مثلا كذا مربع. لو المعلومات بسيطة ممكن تختار انه شيء بسيط او شيء صغير، يعني يكون مثلا نختار هذا او نختار هذا، نسحبه بس فوق الفيديو بهذا الشكل. الان نكبره، بس نسحب عليه ونكبره، او اننا نصغر الفيديو. في حالة ثانية ممكن نصغر الفيديو اللي هنا، فصارت موجودة عندي. نبدأ نعدل عليها ونغيرها زي ما عدلنا في المرة الأولى. المرة الأولى لو نبغى قلنا نغير على مقاسه بس نضغط عليها دبل كليك ونغيره من هنا. ولو ما زبطت معانا نروح للإفكت كنترول ونتأكد أن نكون مثلا على البوزيشن، وكذا نقدر نتحكم فيها.
نحدد عليها، نحدد على البوزيشن، بيطلع لنا هذا المربع ونقدر نتحكم فيها. ممكن نسوي لها روتيت، نحجمها، نحطها بالمكان اللي احنا نبغاه. بعدها الآن نبدأ نتحكم فيها أكثر. مثلا لو نبغى نحطها هنا، نروح للإديت ونبدأ نغير. طبعا هنا نحتاج إن نغير البوزيشن عشان نقدر نكبر مكان التكست. نروح للبوزيشن للدوت، مثلا نسحبها لقدام أو ورا، ممكن نسحبها للنص بهذا الشكل. الكلام ممكن نرفعه على فوق، حتى ممكن نخلي الكلام فوق جاي كذا وكذا، ونخلي الدائرة مثلا هنا بهذا الشكل. فبنعدل عليها، نعدل على الألوان، نعدل على الديزاين، نعدل على الخطوط، يعني كل شيء موجود معانا. مثلا اللون، ناخذ مثلا هذا اللون من ألوان الصورة، ممكن نفتحه أو نختار لون مختلف. مثلا هذا اللون الغامق، نضغط على أوكي، صار مرة غامق. بعدها سهل إنه نختار التكست هذا ونغير لونه للأبيض. هو الثاني بيكون اللي في النص، وكذا يكون حلو برضو إنه هذه البوكسز بيضة والكلام أسود، وهذا العكس. فكذا نقدر نعدل عليها ونشوف إنها جدا سهلة طريقة التعديل. مثلا نرفعها لهنا بحيث إنه لو نبغى نكبر الكلام أكثر، وبعدها نعدل من البوزيشن، نخليها جاية على فوق. هنا نسحبها إما لفوق أو لتحت، أو نسحبها تحت هنا، بحيث إنه نقدر نكبر شوية التكست ويكون مقروء لو بالشيء القليل. كذا لو نبغى نشغلها، ممكن لو عندنا كذا فيديو ممكن نحدد عليه ونحط علامة الاستفهام في الكيبورد، أو إنه نجي من البداية ونختار إنه هنا نختار إنه إن وأوت، أو نحدد عليها من هنا نختار البداية والنهاية. وبعدها طبعا هذا ثاني طريقة قلت لكم عليها، إنه من نفس نختار كلير. الطريقة الثانية نجي من هنا كلير إن أند أوت، كذا سوينا لها كلير، ونحط مثلا هذه نقطة البداية، وبعدها نجي هنا وتكون هذه نقطة النهاية. فكذا حددناها. يعني في كذا طريقة، بس ممكن نستخدم علامة الاستفهام إنها تكون سريعة، شورت كت بسيط. ونختار من السيكونس ونختار رندر إن أند أوت. هذا في حالة إنه كان عندي كذا شيء في التايم لاين. وبيكون هذا الشكل اللي بيطلع منه الانيميشن لهذه الكول اوت. جدا سهلة وبسيطة. الآن بننتقل ونشوف الحالة الثانية، لو كانت الكاميرا تتحرك بالنسبة للعنصر أو المبنى اللي نبغى نأشر عليه. الآن بنشوف الحالة الثالثة، لو كان الكاميرا تتحرك معنا. نروح للكول اوت تايتل اللي هو السيكونس الأول اللي اشتغلنا عليه، وبعدها نضيف الفيديو اللي هو هذا ذا بلو موسك. طبعا بيكون الفيديو اللي عندك. بعدها بنلاحظ إنه يكون الفيديو زومد إن. إما أن نعدل زي ما قلنا من السكيل، أو نختار من الماوس رايت كليك ونختار سكيل تو فريم سايز. فكذا صار كل الفيديو داخل الفريم. وممكن طبعا نتحكم فيها من السكيل، شوف الطريقة اللي تناسبك. الآن نضيف الكول اوت، بس زي ما انتبهنا انه في هذا الفيديو المبنى بيتحرك او الكاميرا تتحرك بالنسبة للمبنى، فنحتاج نتحكم في الكول اوت. جدا بسيطة، نروح للبراوز ونختار شكل الكول اوت اللي نبغاه. مثلا نختار هذا الكول اوت، نسحبه عليه، من البداية. بعدها ممكن نصغر طول الفيديو، فصارت عندي فوقها. نغير السكيل، ممكن نحدد عليها أيضا حتى من غير مكان السكيل. نحدد عليها ونفس الشيء نختارها سكيل تو فريم سايز. بعدها الآن لو نبغى نعدل عليها من البوزيشن، ممكن الآن صارت قد الفريم، نعدل عليها بهذا الشكل. نتأكد بس إنها كلها داخلة. بعدها ممكن نروح لهذه البوينت ونعدل على اللاين نفسه. هنا لو نبغى نرفعها على فوق أو نجيبها على جنب. ممكن نصغرها أكثر من كذا. ونخليها 60 ونطلعها بعد البوزيشن، ندفها على اليمين أو اليسار. أحيانا بيكون ثقيل ما تشوف على طول، لأنه زي ما قلنا هنا صار فيه الخط الأحمر. لو تبغى تشوف على طول التعديلات، بنروح السيكونس نحدد عليها، بعدها نختار مارك إن في البداية. من هنا نختار مارك إن، وبعدها نجي من هنا ونختار الأوت.
عشان أوريكم كل الطرق الموجودة، فكذا حددنا عليه. لو نبغى بس هذا اللي يسوي له رندر، هو عموما هذا لأنه أخضر بيكون حتى لو خلينا التايم لاين كامل بيكون يسويه بسرعة. بنلاحظ على طول أول ما يخلص رندر الفيديو بيتشغل معنا والنقطة بتتحرك والمكان بيتحرك. هذه هنا ما هي مشكلة كبيرة لأن المبنى كبير ونغطي لنفس المبنى، لكن لو المبنى بشكل طولي أو المكان اللي بنحدد عليه صغير أو عنصر أو أوبجكت معين بيكون إحنا ما نبغاها تتحرك، أو لو حتى مبنى زي كذا كبير بعدها بتروح تأشر على البحر أو الشجر، فما نبغى يصير معنا هذا الشيء. نختار كلير إن أند أوت وبعدها نبدأ نشتغل عليها، بس نحدد على الكول أوت وبعدها نروح للإفكت كنترول ونبدأ نعدل عليها. الشيء اللي نبغاه نشوف أول فريم يبان منه النقطة، وبعدها نضغط على بوزيشن من هنا، نضغط على تجل أنيميشن بيكون حطينا هنا نقطة في التايم لاين، وبعدها نروح للموشن ونبدأ نشتغل. نغير من هنا من فت لو نبغى نشوف زيادة مثلا ل 200، وبعدها ممكن أيضا نتحكم هنا أكثر بحيث أن نشوفها بطريقة أوضح. ممكن نسوي زوم إن أكثر ونرفعها لهنا، وبعدها نبدأ نغير بالفريم، وكل ما نغير فريم بيزيد عندي نقطة. يعني لما نسوي مثلا كذا هذا مكانها أوكي، لكن لما تبدأ تتغير نسحبها على هنا. ممكن نخليها بس 150 أو 200 ونبدأ نغير من هنا ونعدل عليها. يعني كل ما تتغير أو يتحرك مكانها نبدأ نرجعها لمكانها. بياخذ شوي وقت، بس احنا مهم انه نكون عارفين او شايفين احنا وين نتحرك ونرجعها لمكانها. يعني كل ما تغير مكان النقطة نغير مكانها. يعني من هنا تقريبا كلها بنفس المكان، لكن لما تروح بعيد نرجع ونرجعها وتزيد عندي النقاط اوتوماتيك، ونقدر نرجع ونعدل على هذه النقاط. وكذا نكون خلصنا تقريبا. بعدها نشوف نحدد عليه، نضغط على علامة الاستفهام ونروح لسيكونس رندر ان اند اوت. نرجعها لفت عشان نشوفها بطريقة أوضح. تقريبا صارت النقطة بمكانها، وزي ما قلنا قد ما نكون دقيقين بيكون عندنا النتيجة أحسن. وطبعا نقدر نروح ونحدد عليها ونعدل على النقاط اللي احنا حطيناها من الإفكت كنترول، ومن هنا نحدد على النقطة اللي نبغاها، نغير من هنا الزوم ونحدد عليها ونعدل على البوزيشن عندنا في الشاشة. فكذا بكل سهولة عرفنا كيف نتحكم، وصارت تقريبا الدوت أو النقطة بمكانها ثابتة. وحتى لو الفيديو بيتحرك عرفنا كيف نتحكم فيها. نروح بس للبوزيشن زي ما قلنا، نضغط على تجل أنيميشن، نرجع للموشن ونبدأ نغير في الفريمات من هنا ونعدل عليها في الشاشة. زي ما شفنا هذا هو الخط عندنا، هو نفس هذه النقاط، وزي ما قلت لك تقدر تحدد على النقطة وترجع تعدل عليها على الشاشة. أما بالنسبة للديزاين نفسه اللي هذه الكولات، زي ما تعلمنا من الإديت من الإسنشال جرافيكس، ننزل ونعدل هنا، نضيف التكست، الكلام، مثلا اسم المسجد، ذا بلو موسك، اللوكيشن، تركيا، اسطنبول، وبعدها هنا نحط مثلا تاريخ البناء أو المعلومات اللي احنا بنحطها. ممكن نغير في الألوان، نروح مثلا لهذا البوكس نختار يكون لونه أخضر أو أزرق، يعني لون الشجر أو العشب أو البحر، نضغط على أوكي. بعدها نغير لون التكست، ننزل على تحت، هو ثاني بوكس فهو الثاني، نخليه مثلا لونه أبيض، نضغط على أوكي. فكذا بكل سهولة كيف نتحكم في الكولاوت في مكانها، وبنفس الوقت نتحكم في الديزاين والكلر وغيرها من هذه الأمور. أعتقد أنها طريقة سهلة سريعة وأيضا مجانية، وباستخدامها ممكن تنتج فيديوهات بسيطة عن مشاريعك بطريقة احترافية. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وبكذا نكون وصلنا لنهاية درس اليوم. لو عجبك واستفدت منه ولو بالشيء القليل اشعرني بالضغط على زر اللايك، ولو تحب تتعلم أكثر عن التصميم وبرامج التصميم اضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس علشان يوصلك إشعار لما ينزل محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل نهاية أسبوع. لو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح لا تتردد بمشاركته في التعليقات. وأخيرا وكالعادة أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة، وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. في أمان الله.